اهلين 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 خيو. كل القصة وما فيها انه هو راح مشان هذا، فات لجوا، من اول ما وصل قالوا له انت هذا، قال لهم والله العظيم، قال له انت هذا، قال له لا خيو، قال له انت ما هذا، وحطوه واخذوه وراح. بعد كم يوم حكوا معه قالوا له لا شو مشان الخيو زبطونا لهذا، من هون لهون هذا مشي الحال. بعد كم يوم رجع هو نفس هذا، رجع هذا وهذا كمان، قال لا خيو زرعوه بدقنا وزبطوه، والله ترى مقطوعين وما عنده حدا وما له حدا وخيو غلط وهذا هالمرة بس هالمرة. قال له شوف بطالع لك هو هالمرة بس، إذا مرة ثانية بهذا هذا ما ضل فيها هذا. قال له خيو معلش خلص عندي. طالع ولك قال له لك، لك ابني الله يرضى عليك خلص، إيه ما الشغلة بتخرب بيتنا والله بتخرب بيتنا. قال له امرك امرك حجي ما بتخجل. نزلوا راحوا على الدار، اول يوم ثاني يوم واقف على البلكون شافها شغالة، إيه طلع شافها شغالة. طيب ما ينزل، ما بحسن، ما بحكه. نزل نزل لا اراديا يعني، مو هذا، نزل لتحت من نزلته اخذوه اخذوه. هالمرة ما عاد يرجعوه، ما بعرف، الله يفك اسره، الله يفك اسره. مين هو؟ ما بعرف، لا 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 ما بعرف، عم بقولوا انه هذا مشان ايه خيو الله يفرجه احسن شيء. كلنا على هالطريق، كلنا على هالطريق، ايش بدنا نعمل؟ ايش طالع بالايد؟ والله ما طالع شيء. على الله خيو، على الله، بتهون، ايه بتهون بتهون، خير خيو خير، من سلام. هذا كل شيء صار مشان ما تقول انه هذا انا اللي عندي. على الله، السلام عليكم.